Assalamu Assalamu alaikum. alaikum salam. How are you? Good. I'm checking from options. Okay, so shall you start? Say A'udhu Billah, Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط Ihdinas. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, recite Surah Al-Ikhlas. والإخلاص إن قل هو. الإنسان قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كوثر إنا أعطينا. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Hello. سورة العصر والعصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورة النصر. النصر والنصر إذا جاء. إذا جاء نصر الله والفتح إنه كان توابا. Mesa. Mace. Hello? Something just happened. I never even touched the computer. Mesa. I never touched the computer. My hands were under. I promise you, my hands are under. Huh? I never touched the computer. What happened? Sammy actually. I never touched it. I promise you. I'm not lying. Sammy, one more chance. Did you touch it? No. I promise you, I'm not lying this time. Mona, did you see Sammy touch the iPad? Did you touch it? No. Be honest. I'm being honest. So I just randomly glitched. I never touched it. I said just said hello. You started. Yeah, put it back. Hello? Okay. Put the story. Hello? Hello? I got it. Are you listening? Yeah? إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس رأيت الناس يدخلون في في دين الله دين الله أفواجا أفواجا فسبح وسبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان كان توابا. توابا. إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون
يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا فسبح فسبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان كان توابا. توابا. Okay, now tell me first dua for sleeping. بسم الله بسم الله Dua for sleeping. Allahumma. اللهم باسمك أموت وأحيا Dua for waking up. وصليت الحمد لله الحمد لله رب الحمد العالمين لله الذي الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور dua for eating. وفرئت بسم الله وعلى بركته Dua for during the meal. بسم الله أوله وآخره Dua for after eating. الحمد لله الذي طعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين Dua for drinking milk. الحمد لله رب العالمين Allahumma barik اللهم بارك لنا lana فيه وزدنا wazidna منه اللهم بارك لنا Allahumma barik lana اللهم بارك لنا fihi فيه wazidna. وزدنا منه Tell me first kalima. فاسكلم لا إله إلا الله محمد رسول الله Meaning There is no God except the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peace be upon him, Allah's messenger. second kalima. أشهد أن محمد عبده Where are ورسوله. you? Ashhadu an la ilaha أشهد أن لا إله إلا الله wahdahu وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Start the qaida lesson. حمزة فتحة ضاء فتحة ضاء عبا دال دبل فتحة دن أبدا وقفا أبدا حمزة فتحة ها فتحة أها دال دبل ضمدا أحدا وقفا أحد Ahadun. أحد وقفا أحد Next. حمزة فتحة قاف قاف فتحة قاف أخو زال فتحة أخذ وقفا أخذ حمزة فتحة زال تشتري زال نون فتحة أذن وقفا أذن حمزة فتحة ميم فتحة ما أنا را وترى أمر وقفا أمر حمزة فتحة نون ألف فتحة أنا This one. با فتحة قاف كسقي Kha. لام قاف Qaf no. Kha kasra. قاف كسقي
لام فتحة بخل وقفا بخل Next. با فتحة را فتحة برا را فتحة برارة تا دبل كسرة برارة وقفا برارة Next. جيم فتحة جع عين فتحة جع لام فتحة جعل وقفا جعل جيم فتحة جا ميم فتحة جمع عين فتحة جمع وقفا جمع Very good. Next. حاء فتحة سين فتحة حسا دال فتحة حسد وقفا حسد حاء فتحة سين فتحة حشا را فتحة حشر وقفا حشر قاف فتحة جين قشي يا فتحة خشية وقفا خشي خا فتحة لا فتحة لا قلق خاف فتحة قلق وقفا قلق قاف ضمكو لام قسلي قولي قاف فتحة قولي قاف وقفا قلق كاف فتحة ذال فتحة ذا. ذال فتحة كاف فتحة ذكا را فتحة ذكر وقفا ذكر را فتحة فا فتحة رفع عين فتحة رفع وقفا رفع را فتحة قاف فتحة رقب با فتحة رقب صاد بكسرة رقبة وقفا رقبا رقبة. رقبة سين ضمة سو را ضمة سو را ضمة. را ضمة سو را ضمة سو واي. سين ضمة سو. را ضمة. رو رو را دبل رن سورن وقفا سور سين فتحة فا فتحة سفا را فتحة سفارة تا دبل كسرة سفارة وقفا سفارة سفران. سفرة. سفارة سفرة. سفارة صاد ضمة سو تا ضمة سو ها ضمة. ها ضمة هو ها ضمة هو صح صاد ضمة سو ها ضمة ها صاد ضمة سو ها ضمة I forgot this one. Teacher. Hello.
forgot it. Hello? صاد ضمة سو حاد ضمة هو سوحو فا دبل فتحة دم سرور فن وقفا سرور واو فتحة و سين فتحة سا وسا تا دبل فتحة فتحة صف واو فتحة و سين فتحة سا تا دبل فتحة Hello? Shortcut. Saw Zamasu. صاد ضمة سو Be okay, my mind is Ha Zamahu حا ضمة هو Suhu سوحو Fa double fatha fan دبل فتحة فن Suhufan فن Waqfan وقفا Suhufa سوفا Saw Zamasu صاد ضمة سو Ha Zamahu حا ضمة هو Suhu سوحو Fa double fatha fan دبل فتحة فن Suhufan سوحفا Waqfan وقفا Suhufa سوفا Waw fatha wa واو فتحة و Sin fatha sa سين فتحة سا Wasa وسا O double fatha ton تا دبل فتحة وسطن وسطا وقفا وقفا وسطا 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 قا فتحة قا تا فتحة تا با فتحة با با فتحة با قابا قبا قاف دبل كسرة قن دبل قسرق قابق طبق وقفا وقفا طبق طبق صاد مصو صاد ضمة حا ضمحو حا ضمة صحو سوحو فا دبل فتحة فن فتحة فن فا دبل فتحة فن لا دبل فتحة فن فا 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 دبل فتحة فن فا دبل فتحة فن صحفا صحفا وقفا فن صحفا صحفا واو فتحة و واو فتحة و سين فتحة سا سين فتحة سا وسا وسا او دبل فتحة طن فا دبل فتحة وسطا وسطا وقفا وقفا وسطا وسطا قا فتحة قا تا فتحة تو با فتحة با با فتحة با قابا قبا قابا طبا قاف دبل كسرة قن قاف دبل كسرة سين طابق طبق وقفا وقفا طبق طبق Is it enough for today? yes Assalamu alaikum. Bye. bye